السلام عليكم خوتي خواتاتي، دايرين لاباس عليكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير، ونتمنى هذا الفيديو يلقاكم في صحة جيدة. واخا حنا عارفين روسنا ماشي مزيانين مع هادشي اللي كيوقع لخوتنا الفلسطينيين، الله يرحم اللي ماتوا والله يشافي، شنو نقول لك، الله يشافي اللي باقيين، والله يصبر اهلهم، والله ينصرهم على الاعداء يا ربي. والله هادشي ديال هاد اللي واقع دابا اقسم بالله مأثر فينا نفسيا، كما تيقولوا العين بصيرة واليد قصيرة، ما علينا الا بالدعاء يا ربي ينصرهم. شنقول لكم، والله العظيم هادشي كيأثر بزاف. حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل. دائما كما قبل ما نبداو نصلوا على النبي، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. جيتكم اليوم فيديو غبرت عليكم، قلت نطلع عليكم شوية، عارفين مع المرض وهذا. كيف ما كتشوفوا كريب، عفوا بانكيك الغلابة، بانكيك الناس دراوش كما تنقولوا، اللي هو ساهل تعمليه لوليداتك المدرسة، اللي هو بيضة. بغيتي تذوبلي المقادير غتذوبليها، بيضة، نص كاس الحليب، كاس ونص الدقيق، سكر جوج معالق، شوية الملح تصحيح الذوق، حنا دي معروفة تصحيح الذوق، معلقه الزبدة، vanille قلتها vanille او فانيلا، والخميره من ال baking powder من فئة 7، عندي هذه كبيرة عاد من فئة 12، ما عرفت من نصها. هذا اختياري الشوكولاتة اللي تزين، انا ما عنديش دوك الحبيبات ديال الكوكيز، الحبيبات اللي كداروا هذا، شديت عندي داك الشوكولاتة الخام، كيسموه هنا الخام الشوكولاتة، يعني هذه كنستعمل بها الحلويات والكيك، وانا معظم الكيك اولادي تيبغوا بالشوكولاته، نعمل الكيك خاصني نعمل الشوكولاتة. قطعته طريفات وان شاء الله غنشوفوا معاك كيف غنعملو. يعني ما كانش متوفر عندك ماشي بالضرورة، ما كانش متوفر ماشي بالضرورة. كيف ما كتشوفوا معايا ضفت السكر والبيض، انتم اخوتي كتشوفوا معايا فيديو بسيط متواضع. يعني البانكيك اي وحده بالنسبة للطريقة هذه اي وحده ديرها ما تيكلفش، ما يعني ما فيش شي حاجة. الحليب كما كنقولوا راه عندنا في الدار، البيض اكيد الزبدة اكيد، يعني حاجات يعني موجودين في الدار، ما يكلفش بزاف. بحال هكا عندك الوليدات ديروا به ال goûter او الكسكروط، يعني تفطروا به وبسرعة، ما كياخدش وقت، ما كياخدش وقت. قلت تنوضي الصباح تحطي الماء يسخن، او غتعملي قهيوه تحطي الحليب وهذا، او غتعملي اتاي وتخلطيه بالزربه بالزربه. تيعمل هذه معلقه ديال الزبدة كبيرة شوية، نسيت المفروض نعملها مع الطحين، ما نحط الطحين عملتها مع هذا، ماشي مشكل عادي. المهم هي كله في الاخر غادي نسجم مع بعض، حتى ما كيحتاجش هذا عا بالطراب اليدوي، ساهل ماهل. كما قلت لكم اخواتاتي ساهل وما شاء الله. العيالات المغربيات او المراة بصفة عامة، يعني ما شاء الله الحادقه، اكيد اكيد ما غاديش يغلبها هادشي. غير قدرت وليداتي يمشوا للحضانه كنت نشاركو معاكم، يعني ما كياخدش وقت، يعني كيوجد معاك بسرعة. هو على حسب الطحين، الا كان الطحين تيشرب زيدي شوية الحليب، الطحين تيكون مختلف في اللي كيشرب في اللي لا، زيدي شوية الحليب او اللبن. هادو هما الحبيبات الشوكولاتة، انا قطعتهم صغيورين. الا ما متوفر عندك لا على داك الشوكولاتة حبيبات سميتو كوكيز، او ما عندكش ما عاد مش عادي، يعني ماشي بالضرورة. انا كنديرو باش نشهي فيه الوليدات ياكلوه. انا ولادي صعيب كيف ما تنقولها، والله صعيب باش ياكلوا ليا شي حاجة، يعني صعيب اللي كلا هذه ما ياكل الاخرى. يعني كنحاولوا هكا مع تيبغوا الشوكولاط، نتوما عارفين الوليدات اغلبيتهم كيبغوا هادشي ديال. الشوكولاتة. وهذا كيف ما كتشوفوا معايا، انا غير خلطته نطيبو مباشره. بغيتو تخلوه يرتاح، يعني هو في الحالتين سواء ارتاح سواء هذا كيجي. شو هنا نسيت راسي، فاكره نفسي كندير في البغرير، قاعدة نحرك فيه وراه كيضيع لوحده. كان الشوكولاتة كتحطيها ملي تيكون في الوجه قبل ما تقلبيه، كما كتشوفوا معايا. اللي عملتها ولكن غتجمع، ماشي مشكل، ما يحصل لها والو. ردوا بالكم ما تكونش العافية عاليه. الا كانت عالية يعني مجهده، بسرعة يعني كيتحمر زياده، يعني كيتحمر بالزربه. حاولوا تنقصوها. انا هاد الاولات شوية خدعتني فيهم النار، ما خليتها سخنات، ولكن زوينين جاو، تيجي زوين خفيف. وخصوصا خصوصا خصوصا الا كان الطحين زوين. نتوما عارفين في المغرب عندنا ما شاء الله الطحين زوين، كيجيو يا سلام. هو هذا الكريب ديالنا هو جهزناه. اللي بغى الكمية كبيره، هذا ولدي قال لي: ماما، خليني ندير الشوكولاته. قلت ليه: يلا. ولدي الكبير عزيز عليه شي حاجة سميتها المطبخ او الكوزينه، كيحماق عليها. مع هادو ديالهم خليته كاع تيجي خلط فيهم. قلت لي: معليش. يعني مزيان مرة مرة تخلوا وليداتكم يقضوا معاكم بحال هكا الشغل، توريهم. كيف ما كتشوفوا معنا كيجي زوين. التزيين تيبقى اختياري، عندك المكسرات عملي. بحال انايا عملت، ذوبت غير الشكلاط، يعني الشكلاط ديال الدهن. عندكم نوتيلا، عندكم هذا، كتعملي الوسط او تعملي معاه شويه، عندك المكسرات، الكركاع، هذا كيجي زوين، كيجي غزال. او غير بعسيله، احنا ما غادينش غير بعسيله كيجي زوين، ما تشبعيش منه. يعني داكشي ماشي بالضرورة المكسرات او كما تنقولوا حنا فاكهة او لا، كيجي غزال وزوين. كنديرو الوليدات، يعني نتوما عارفين الوليدات ضروري نغيروا لهم هادشي د الحضانه. يلا خوتي، جينا لنهاية الفيديو، وشكرا لكم بزاف، وشكرا الناس اللي باقيين معايا حتى لدابا. وانا عارفه راسي غبرت غبرت غبرت، وان شاء الله ان شاء الله كنقولوا غنرجعوا. غنقول لكم الى فيديو قادم ان شاء الله. السلام عليكم خواتاتي.